شوفي المعلومات التي لدي ولكنها غير رسمية تقول أن في عدد كبير من الأجهزة الأمنية الفلسطينية قوات الشرطة اللي بتدربوا في مصر وفي الأردن، وهؤلاء ربما يعدوا بالآلاف سوف يعودوا إلى قطاع غزة ويعيد السيطرة عليها. أيضا لا يمكن تصور قوات استقرار بدون وجود قوة مصرية فعلية. بعض الدول الإسلامية مثل أندونيسيا الباكستان قد ترسل بعض القوات إلى آخره، ولكن القوة الأساسية سوف تكون عبء على القوة الفلسطينية والقوة المصرية. هذا العبء الأكبر عليهم. بالنسبة للقوة الأمريكية هدفها المراقبة، يعني هدفها التوجيه والمراقبة